عندي اليوم مقابله. طبعا اليوم مش هيك شوي. يلا يلا كمل. عندي مقابله. بس بس صوتي صوتي بس هيك. بس بس. ماشي. طيب يابا ماشي منيح. وين رايح مثلا يعني متزوج والله صلى على النبي؟ طبعا عندي اليوم مقابله. عندي اليوم مقابله. طبعا عندي اليوم مقابله بالوزارة. مسميها الوزارة يابا. يابا ادعي لي. ادعي لي يابا، انا عارفك بس اصلا. يابا ادعي لي، ادعي لي يوظفوني بالوزارة. ادعي لي يابا. يابا شو يعملوا فيك؟ عاد مالك؟ شو يعملوا فيك؟ يوظفوني في الوزارة. المفروض يعني المقابلة عشان الوظيفة. ليش تضرب حالك؟ ايوه كلها طعمت. يعني دفنت الخزانة وكل الاواعي دفنت على التخت وخلصت علبة الجلد. ايوه والله يا يابا ويابا باذن الله باذن الله. ايوه ادعي. طب خلينا يابا انت باذن الله بتركب بالوزارة والوظيفة. ايوه ادعي ليه؟ فوق ادعي يا رب يقبلوك في الوظيفة. ادعي يا رب. لازم تقبل الوظيفة. دخلك لازم يقبلوا الوظيفة. ابدا تعال اخوك شباب ما بدهم يقبلوا بالوظيفة، بدهم يقبلوه غصبا عن ابوهم. بجنبي انه اذا اول على الجنب ومهندس وخبرات وشهادات عملية خبرات وما حدا قده وما شاء الله عنه ومؤمن. والله تعال كاملني ما كملوه. وتعال طب شوف يا ايوه وحياة لولو. لولو تعرف لولو اغلى احلف فيه والله وحظ الله، والله وحظ الله لو قبلوك بالوظيفة لا تجلس 24 ساعة على التوجيه. الله اكبر. ولا تجيب بعد من العشرة الاواخر. ايوه ايوه. طلع اخوي بعدين التحقيق؟ لا شلون؟ احكي عن مزح يعني، احكي عن جد. طيب يابا يابا انا بدي اروح. ايوه ان شاء الله بوظفوني وعادل بدرس. ايوه ان شاء الله بوظفوني. يا سلام، روح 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 روح. الله الله يجون معك يا رب. روح روح الله ما والله ادعي لي ادعي لي. الله يرضى عليك. وانا كل مرة وانا كل مرة روح يا اخوي اسمعني. إيه شوف في على اليمين الخزانة تبعت الاعلامية فيها بدله مرتبه احسن لك من اللي انت فيه عشان يقبلوك. روح روح. لا يا بابا. وانا من مرة بروح اشوف لي مقابله برضه. ظبط حالي. يابا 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 بدكش تروح عند دار خالتك زيدي تزور دار خالتك يابا؟ ليش بدي اروح دار خالتي يابا؟ ما صار لي 10 سنين خالي هسه يوم اروح من ليه؟ ليش؟ يابا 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 صلة رحم، صلة رحم، الرسول صلى الله عليه وسلم صلى عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم وصل صلة رحم يابا، خالتك هاي. هسه بنحط على هسه يابا 10 سنين، 10 سنين كنت مجنن امي بدك اياها تروح دار خالتي. حبكت اليوم يعني بدك اياها نروح دار خالتي؟ شو ما هو يعني انت شوف انت عادي شو ما تروح دار خالتك روح. ومن مرة من مرة مثلا بتشوف امك، بتشوف امك وخليها سلم على وسلم يعني بس انت شوف بتصل بتقعد وسلم عليهم على دار خالتك يعني بديش شيء. لا حبيبي يعني بدكش يعني اسلم على حد ثاني غير خالتي. يابا لا يعني مش هيك يعني انت صحيح كلب. انه بدك تروح عند دار خالتك بتسلم على يعني تسلم على ام فايز من يعني سلام مني انا وخلص. سلم يلا حبيبي بس سلم علي يعني ضروري اسلم علي يعني. بس سلم على ام فايز وخلص. احسن منك يا فايز. وبص بصي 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 بقول لها يا عمي.